شوفوا من اللي وياي يا شباب، شوفوا من اللي عندي. لا محلي جبت الدنيا جاي يغسل سيارتي. اصلع الراس اكله حلويه، نحيف البدن سيكل هندي سط الابيض يغسل سيارات. صدفه شفته وقفته، تعال غسل سيارتي. وشي يغسلها شلون الحلم اجل بشمخ الكزز. هذا هو الاصلع، حظه جاب علي، الدنيا جابته للموت ولا طاح الا في يدي. صديق كم فلوس غسيل سيارة؟ اول اداكم 15 اول اكرا باقي. انا باقي 10 اول؟ ما في باقي فلوس انت اول؟ انت ما في فلوس انا غسيل. انا اول خلا من تغسيل ما في اعطي فلوس؟ شلون؟ يقول اني اول خليته يغسل سيارتي وما حاسبته ما اعطيته فلوس. في اعطي فلوس او ما في اعطي فلوس؟ ما في اعطي. ما في اعطي؟ كم انت فلوس اول صديق؟ اول 10 باقي. اول باقي 10 ريال؟ الحين كم فلوس؟ 25 كيلو؟ هذا الهندي اللي بهدلني في الحلم كل يوم جايني يقول انه يلحقني 10 ريال اول مغسل سيارتي وما عطيته ما اتذكر. وهذا هو السطل الابيض اللي في الحلم عند الهندي اللي غسل سيارات. يا شباب ابشركم قصة حلم انتهت. الهندي جاي الى محلي ويغسل سيارتي بعينه وعلمه. شوفوا اعصابه قاسية، ملامح وجهه قاسية. صدق اعصابه قاسية. هذا سيكل الهندي اللي في الحلم بهدلني وبهدل حياتي جاي يغسل سيارتي. صديق انت سمسم ابليس، حلم يجي سوا سوا، مشكل سوا سوا، معصب. حيهم اهل العشق، حيهم.